السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم. اليوم سنتحدث عما قاله عبد الحق بشأن حوادث المرور في المغرب، كفانا الله وإياكم شر الحوادث. نبدأ في الصفحة 49 وتحديدا في السطر الأول. يقول عبد الحق: يعتبر المغرب واحدا من الدول التي تعرف نسب حوادث سير كثيرة. ويستخدم عبد الحق هنا الفعل يعتبر، والفعل يعتبر غالبا ما نستخدمه في صيغة المبني للمجهول، أو كثيرا ما نستخدمه في صيغة المبني للمجهول. وكنا قد شرحنا صيغة المبني للمجهول في الفيديو السابق، يمكنك الرجوع إلى الفيديو السابق والتعرف على صيغة المبني للمجهول. هنا يقول: يعتبر المغرب واحدا من الدول في صيغة المبني للمجهول، فلا يوجد فاعل ها هنا. يعتبر المغرب واحدا من الدول. يمكنك أن تقول مثلا: تعتبر اليابان من أكثر الدول تقدما في صناعة التكنولوجيا، وهكذا. غالبا ما نستخدم الفعل يعتبر في صيغة المبني للمجهول. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر الثاني، ويقول عبد الحق: أعتقد أنه لا يكاد يمر يوم دون أن تطلعنا وسائل الإعلام والجرائد عن وجود حوادث سير مميتة بمختلف مدن المغرب. ويبدأ عبد الحق حديثه بذكر رأيه، ويستخدم لذلك الفعل يعتقد، فيقول: أعتقد أن. وعند استخدام الفعل يعتقد أو أعتقد غالبا ما نلحقه بأن. أعتقد أن هناك خلل، أعتقد أن هناك خطأ، أعتقد أن هذا الكتاب هو الأفضل، وهكذا. فعندما تستخدم الفعل أعتقد تليه بأن. أعتقد أن هذا هو الصحيح. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر الثالث، حيث يقول عبد الحق: أظن أنه لا يقل المعدل السنوي عن 4000 قتيل سنويا. يقول: أظن أنه لا يقل المعدل السنوي عن، فيستخدم لا يقل، وبعد ذلك عند ذكر الرقم، قبل ذكر الرقم يستخدم عن. وهذه هي الطريقة التي يمكنك أن تستخدم فيها صيغة لا يقل عن. يمكنك أن تقول: إن دخلي الشهري لا يقل عن 3000 جنيه. لا يقل عن، فتستخدم لا يقل وتستخدم عن قبل ذكر الرقم. ومضاد هذه الصيغة هي لا يتعدى، وهذا هو الحد الأقصى. فتقول مثلا: إن دخلي الشهري لا يتعدى 6000 جنيه، فلا يقل عن 3000 جنيه ولا يتعدى 6000 جنيه. وكما ترى عند استخدام لا يقل نستخدم عن، ولكن عند استخدام لا يتعدى لا نستخدم عن. لا يتعدى لا يتعدى 6000 جنيه بدون استخدام عن. فلا يقل ومضادها لا يتعدى. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر السابع. فعلى سبيل المثال تحتل السرعة المفرطة المرتبة الأولى في أسباب حوادث السير. هنا يعطي عبد الحق مثالا، ولضرب المثال يقول: فعلى سبيل المثال. وهذه طريقة يمكنك أن تستخدمها في بداية الحديث لضرب المثل، فتقول على سبيل المثال وهي تعني مثلا. تقول مثلا: هناك كتب كثيرة لتعلم العربية، فعلى سبيل المثال هناك كتاب Arabic Voices لتعلم العربية. ننتقل بعد ذلك إلى السطر التاسع، حيث يقول عبد الحق هنا، ويستخدم صيغة متكررة يستخدمها بتكرار، وهي كلمة عدم، ويستخدمها للنفي. فيقول: عدم انتباه الراجلين، وعدم إلمام السائقين، وعدم احترام كل من الراجلين والسائقين، عدم احترام علامة قف، وهكذا.
فيستخدم هذه الصيغة، وهي صيغة نستخدمها للنفي. وكما ترى إن دققت ترى أن عدم يلحقها المصدر عدم انتباه الراجلين، ولا بد من استخدام المصدر الصريح هنا وليس المصدر المؤول. لا بد من استخدام المصدر الصريح. عدم انتباه الراجلين، عدم إلمام السائقين، وهكذا. يمكنك أن تقول مثلا البطالة هي نتيجة لعدم وجود فرص عمل كافية، لعدم وجود، فنستخدم المصدر ها هنا بعد كلمة عدم، وهي صيغة للنفي. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 12. يقول عبد الحق: فكان الحل هو إخراج مدونة للسير تقوم بسن عقوبات زجرية في حق المخالفين. فهنا يستخدم عبد الحق صفة زجرية مع كلمة عقوبات، وهي تعني أن هذه العقوبات هي عقوبات شديدة جدا، تكون عقوبات زجرية، عقوبات رادعة. يمكنك أن تقول عقوبة رادعة أو عقوبة زجرية، وهذا يعني أن هذه العقوبة هي شديدة جدا، ولأنها شديدة من شأنها أن تضع حد لهذه المشكلة أو لهذا الجرم. يمكنك أن تقول مثلا: لا بد للفساد من عقوبات زجرية، لا بد للفساد من عقوبات رادعة. عقوبات زجرية، عقوبات رادعة، أي شديدة جدا من شأنها أن تضع حد لهذا العمل الفاسد أو لهذه الجريمة. بعد ذلك يستخدم عبد الحق في السطر 15 مصطلح آخر، وهو مصطلح أشبه بالمصطلح الأدبي. يقول: إن معضلة حوادث السير لا يمكن الحد منها بين عشية وضحاها. وهذا مصطلح أدبي يمكنك أن تستخدمه عندما تتحدث العربية الفصحى وتريد أن تستخدم كلمة بلاغية أو عبارة بلاغية، تقول بين عشية وضحاها، وهذه تعني أن أمرا لن يحدث في وقت قصير. تقول مثلا: لا يمكننا التحسن اقتصاديا بين عشية وضحاها، أي أن هذا لن يحدث في وقت قصير، بل سيأخذ وقتا وسيأخذ مدة. لا يمكننا التغيير بين عشية وضحاها. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 16، ويقول عبد الحق: وإنما يجب القيام بمناظرة وطنية من أجل دراسة هذا المشكل، من أجل إيجاد الحلول الممكنة. ويستخدم هنا من أجل مرتين للربط بين ما يقوله وما ذكره من قبل. فهو يذكر السبب أو الهدف أو الغاية التي يعمل من أجلها. يقول: يجب القيام بمناظرة وطنية من أجل دراسة هذا المشكل، أي أن السبب للقيام بمناظرة وطنية هو دراسة هذا المشكل. تذكر أو تستخدم من أجل ذكر الهدف أو الغاية. يمكنك أن تقول: أذاكر من أجل النجاح، أو أذاكر من أجل أن أنجح، لذكر الهدف أو لذكر الغاية. وبهذا نكون قد انتهينا من التعليق عما قاله عبد الحق. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من الكلمات والمصطلحات المختلفة التي قد ذكرناها في الفيديو. أشكركم شكرا جزيلا لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.